احمد، حكمت، فكرة، فيقوا يلا يلا قوموا. احمد وحكمت مو بالغرفة. لكان وينهم؟ لوين راحوا من وش الصبح؟ شو بيعرفني؟ اي يلا روح غسل وشك. ليلاس، شو صار معك بالشاي؟ خير، انت ليش جاي؟ هاي اليوم الموعود اجى خلص، اليوم ابوكي رح ينتقل اخيرا لرحمة ربه. يا ربي انا استغفر الله العظيم. يلا حبيبتي قومي اسكبي له لابوكي اخر كاسة شاي ليتهنى فيها اخر مرة. كيفك ولك؟ يلا دقة هون يا بطل. أوه، لك على مهلك ذبحتني، جرب هون لقلك. أوه، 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 أوه. شو هاد؟ يخرب بيت ذوقك على هالريحة. يسلموا لي هالشعرات، اضرب هون لشوف يلا. اخ اخ اخ، أوه. لك انت كثير قوي. صباح الخير. صباح النور. شو وينكم من وش الصبح؟ شمينا هوا وتمشينا. فايقين من قبل الشحادة وبنتها بس لحتى تشموا هوا؟ حكمت وين نام امبارح؟ كان عند حدا من رفقاته ما بعرفه. ورجع بكير. هاي كل القصة. قل له ما في سر بدون بهذا البيت.